السلام عليكم، مرحبا بالناس راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس راهم معنا، نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير الديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا على يعني بن شيخه وين يرد. يعني شوف، نقول لكم كلمه، ماذا بنا كاين صحفيين، ما partie تاع الجيش فاتت في ال quart de finale وهنا ربحنا 2-0، غاديك روحنا درنا 2-2، ça y est الجيش éliminé. الناس بتلعب finale، على بالك باللي ومن بعد يعاود يولي لك يهدر لك، يقول له شا تقول على المباراة تاع الجيش؟ غادي يقول لك ça y est éliminé، ça y est لعبنا، راهي من الماضي، ça y est راهي في الماضي، ça y est. طلع جديد، هضر له المباراة، قول له الأجواء الملعب، قول له تلقينا مصادر بأن الملعب جميل، بأن الملعب ليس بالجميل، بأن أنت راك إعلامي، هذا ما تجيب له، ماشي تقول له الجيش خسرت مع الجيش، ربحنا الجيش. كيما ذاك ال numéro one مين قال للشيبه، قال له شا تقول على تاع اللي ما بغيتوش تجوا تلعبوا الشان؟ يا ودي الشان فات والناس دات والجوارات تاعنا ما خلصوش، وبوقرا ما خلصش، وبوقرا راح، وانت يا janvier، juin، janvier، février، mars، mai، juin، تجي 5 شهور من بعد تجي تهضر له على الشان والمغرب ما جاوش. يا ودي هضر له دروك، entraîneur راه قيمك والي خسر finale، كان رابح، كان باقي له شبر باش يربد la coupe، خسرها وجا قيمك وقابلك يهدر معاك. واحد اخرين يرسلوا les agents تاعهم يقولوا انا ما نروحش، قيمكم وجا، من بعد تجي ديرلو كيما هكا او كاس الشان. كاس الشان ديتها انت، الرجاله ديتها لك، من حقكم كاع ما تحضروش، حقكم كاع ما تحضروش. رجاله في الايديسا ترددكم تسيبورتو السينيغال، واحد يسيبورتي السينيغال، واحد يسيبورتي بوركينا فاسو، واحد يسيبورتي في المالي، واحد يسيبورتي. نتوما كيما ردوكم رجاله الشيطان، normalement تحشموا، normalement يكون عندكم كيما دروك بالشيخه هذا ميجا رايح في المطار، اعطي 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 حاجه، قول له الشعب معاك، كاع الشعب راه معاكم والجزائر وانتم وجه الجزائر وغادي تشرفونا ونتمناو لكم تجيبوا résultat شابه 0-0، 1-1، تربحوا 1-0، تخسر كاع تخسر 1-0، فيها لهنا فيها ايجابيات. تاع الجيش وين تلعبنا معاه؟ وين تلعبنا مع الجيش؟ وين؟ والله لا بصح لعبنا معاهم quart de finale ومن بعد لعبنا demi-finale. تجي تهضر على الجيش، شاك باغي يرد عليك؟ مش باغي يقول لك partie فاتت. هذا مدرب محترف، هذا مدرب محترف، هذا ماهوش مدرب تاع 4 دورو، تاع يعرف les arbitres، تاع يعرف les arbitres، تاع équipe mais تبغي تسلك روحها من الطيحه، يروحوا يجيبوا entraîneur، يبداو يشرو ويقول لك l'entraîneur دار déclic شباب في l'équipe. او ديروا تربع غاديك، نعرفوا السواك يدوروا، نعرفوا السواك يدوروا. هذا اللي نقول لكم يا ودي، خافوا ربي برك ما تشكلوه، والله العظيم. اسمعوا معنا، اسمعوا. وقت فريق يكون يدخل النهائي، ما بقاش الحظ، ما بقاش. ça veut dire باللي فريق قوي، ça veut dire باللي فريق عنده امكانية باش يربح الكاس. احنا حضرنا les détails في هذه المنافسه. تعرفوا ان une finale تتربح وتتلعب، بعكس اللي يقولوه الناس، لازم نلعبوا باش نربحوها. الى ما لعبناش رانا ما نقدروش نربحوها. On s'est focalisé على les qualités اللي عندنا، على القوة اللي عندنا، والحياة تستمر. الاولاد ثايقين فينا، ثايقين في نفسهم. انايا tranquille، je suis serein، الحمد لله. انا المرآة تاع اللاعب، اذا اللاعب يشوفني مقلق راح يتقلق. كل مدرب عنده une zone de stress. يطير عند الاخرى، يقعد يطير عند لا لي دو دي. لازم نكون كما يحب يكون اللاعب، كما يحب يشوفني اللاعب لازم نكون انا tranquille. الى حد الان tranquille، مرتاح. ما من واش رانا نديرو، ما منين باللي راح نربحوا، يعني ولو صعيبه، يعني المعادلة صعيبه، لكن مامنين باللي رايحين نربحوا. واش نقول لكم اكثر ما هكذا؟ ما قدرش، ما كاش حاجة اخرى اللي نمثل بها واش راني نحس انا، الاحساس اللي عندي. سيدي الشيخ. Ah bah, on نطولوا فيها ذاك شحال راح نقعدوا اكثر. قد ما طول الاقامه، قد ما راح تزيد stress واحد اخر. رايحين يوم، هذا اليوم دايرينه كله voyage، نلحقوا في الليل ان شاء الله، وغدا ان شاء الله نبداو العمل. نبداو خدمتنا خفيفه، ما بقى والو، بقى الايمان بالنفس وبقى تكتيك ويبقى الامور التقنية اللي لازم نديروها باش نربحوا الماتش، باش نجيبوا نتيجة ايجابية ان شاء الله. ان شاء الله. لديك فكرة تقنية على فكرة تقنية عن الفريق منافس يعني عندنا كما هما عندهم، احنا عندنا الاشرطة وكل ما هو l'information. تعرف اللي عنده l'information هو اللي عنده المفتاح في يديه، voilà l'information لازم كاين، لكن يوم الصح، le jour J هو اللي راح يحكم. هو اللي يهدر. كله théorique يعني، كش بالعربية la théorie، نظري، تطبيقي نهار الماتش ان شاء الله. نحبوا نعيشوا الماتش ديالنا، نحبوا نعرفوا باللي ما بقاش كيما اللي فات، بقات لنا درجه، ممنوع الخطا، وهذا هو اللي يقولوا ممنوع الخطا. خويا. اللاعبين ربما ما عندهمش خبره كبيرة في مثل هذه النهائيات، عكس المدرب عبد الحق بن شيخ اللي يعتبر متعود على نهائيات مماثلة في قارة افريقيا. ربما ما هو الخطاب الذي سيوجهه عبد الحق بن شيخه للاعبيه لابعاد الضغط عنهم؟ انا قلت لك خويا، انا لازم نكون مرتاح باش شوف، باش ت rassurer un groupe de footballeurs، pour les rassurer لازم تكون انت sûr de toi. علاش دائما نقول انا sûr de moi، ولو كاين حوايج نخبيهم ما نبينهمش. انا sûr de moi باش نقدر، قلت لك انا ال miroir تاع اللاعبين ديالي، باش نقدر ن rassurer هم. واجدين للتحدي، جوزنا، عندنا des matchs références فاتوا، ماتش تاع aller-retour تاع les FAR، match aller-retour تاع اللي في الميموزا، عندنا des matchs références. الخبرة تدخل بشويه. je sais nous avons un groupe de jeunes، لكن حيط يكسروه. Vous avez certaines متابعين شوية في العاصمه، لانه يقولوا ان العاصمة لعب النهائي المثالي في النهائي مع الجيش الملكي وفاز. ما فزنا بوالو، فوزوا la coupe، حنا تهمنا القله. هذه الهضرة هذه كل واحد يقول اللي بغى. الجيش الملكي c'est une page قديمة غلطنا عليها. اذا ما ربحنا la coupe ملي ما درنا والو. حنا حابين la coupe ان شاء الله، ربي يكرم ان شاء الله. Vous avez, dernière question, vous avez certains éléments qui ont déjà disputé une finale de Ligue des Champions, comme disait Mamouche. حنا تهمنا القله. هذه الهضرة الخبرة تدخل بشويه. je sais nous avons un groupe de jeunes، لكن حيط يكسروه. Coach, vous avez certaines متابعين شوية في العاصمه، لانه يقولوا ان العاصمة لعب النهائي المثالي في النهائي مع الجيش الملكي وفاز. ما فزنا بوالو، فوزوا la coupe، حنا تهمنا القله. هذه الهضرة هذه كل واحد يقول اللي بغى. الجيش الملكي c'est une page قديمة غلطنا عليها. اذا ما ربحنا la coupe ملي ما درنا والو. هذه يا خويا، انت لو تربح الجيش الملكي وتربح تربح الريال مدريد وتوصل للنهائي وما تربحهاش، ترد تقول بلي انا ربحت الجيش الملكي. لازم تربحها، ما بقالكش. انا نقول لك ما بقالكش قد اللي فات خويا، ما بقاش قد اللي فات، ça y est، دروك باقي لك الخدمة تاعك، هذه هي من التالي خويا، بقاش قد اللي فات. مع الشيطان تاعك حسبتها، راكم حاسبين نتوما ساهله ولا يا سيدي تخدم، هذه هي. اعطوا اسئلة ليشانا يا جماعه، اعطوا اسئلة ليشانا، بركاونا ما ديرنا الشعبويه. ها واحد يقول له من، ها واحد يقول له ميموزا، ها واحد يقول له من، يا ودي غادي يلعب مع تاع تنزانيا، روح دبر راسك مع تنزانيا. اعطوا اسئلة ليشانا، انا نقول لكم راكم والله لا بزاف. اعطوا اسئلة هكا شابين ملاح، يعني يمدوا صوالح ملاح، مدوا صوالح، مدوا صوره مليحة. تهضر نتايا على فريق نتايا كمل معاك وكملت معاه، راك في شهرين ولا جاي تتعاود له فيها اليوم. احترموا الناس. ما تنساوش عطونا j'aime، commentaire، و partagez لنا les vidéos. وان شاء الله دائما معكم بجديد. وفانيك اللي مشي abonné abonné معنا، وربي يحفظكم خاوتي.